ايه رأيك في فطيرة بتتفرد زي القماش؟ حرفيا الفطيرة تحت ايدي يا جماعة عاملة زي القماش. طب ايه رأيك بقى الفطيرة دي لما هندخلها الفرن هتتنفخ وتبقى عاملة زي البالونة؟ بصي بقى الفطيرة في الفرن عاملة ازاي. هي دي علامات الفطير المشلتت الناجح، واللي هتتعلمي معايا كل اسرار نجاحه في الفيديو ده. انت لو بتحبي الفطير وبتروحي لحد يعمله لك بره او بتشتريه جاهز من بره، بعد الفيديو ده حرفيا مش هتشتري الفطير من بره تاني، هتتعلميه وهيطلع مورق وجميل زي ما انت شايفه كده. بس انت تابعي الفيديو للاخر وخلي بالك من كل الملاحظات اللي انا هقول عليها. يلا دلوقتي انزلي اضغطي لايك ويلا بينا ندخل على الفيديو بتاعنا. اول عامل من عوامل نجاح الفطير معانا النهارده هو اختيارنا لنوع الدقيق. لازم نختار الدقيق الصح اللي ينفع للفطير. انا بستخدم دقيق متعدد الاغراض، نسبة البروتين فيه ما تقلش عن 13%. لو عايزاني اكتب لك اسمه واقول لك على اسمه قولي لي في الكومنتات وانا اقول لك انا استخدمت دقيق نوع ايه. النهارده انا هعمل كيلو دقيق، والكيلو الدقيق بحتاج معلقة كبيرة سكر، معلقة صغيرة من الملح، وبضيف عليهم كوبايتين وربع من المية بما يعادل 550 جرام، ودي بتبقى اقل او ازيد شوية على حسب نوع الدقيق اللي احنا بنستخدمه. ممكن ياخد اقل من كده شوية وممكن ياخد اكتر من كده شوية. هنروح على العجان وهننزل بالمية بتاعتنا، بس مش هنزل بيها كلها، هسيب حبة صغيرين كده اشوف قوام العجينة في الاخر، ولو احتجتهم هضيفهم، لو ما احتجتهمش مش هضيفهم. هنزل بالملح والسكر وهدوبهم، وبعد كده هنزل عليهم بكيلو الدقيق. طبعا انت ممكن تعجني على ايديكي عادي جدا، مفيش اي مشكلة، لكن انا النهاردة هستخدم العجان. ببتدي بقى اعجن الدقيق مع المية والملح والسكر لحد لما العجينة تتلم معايا وتبقى عجينة متماسكة. اول ما العجينه اتلمت معايا هنا هوقف العجان علشان اشوف بس قوام العجينه، اشوف اذا كانت محتاجه شويه الميه اللي احنا ضفناهم على جنب دول او مش محتاجه. بصيت كده لقيت العجينه ناشفه، يعني محتاجه لسه ميه، فهضيفهم كلهم. تمام، يبقى كده انا ضفت كوبايتين وربع الا معلقه كبيره، يعني 550 جرام بالوزن بالظبط. تمام، بخدم العجينه كده حوالي 5 دقايق، وبعد كده بوقف العجان وبغطي العجينه وبسيبها ترتاح حوالي ربع ساعه. بعد كده برجع اعجنها تاني واكمل فيها عجن. الحركه دي بتخلي الجلوتين كده يطلع من العجينه، والعجينه تتخدم معايا بمنتهى السهوله. يعني انت لو بتعجني على ايدك اعملي الحركه دي، هتسهل عليكي العجن جدا. ده الشكل النهائي للعجينه بعد ما عجنتها على العجان حوالي ربع ساعه. العجينه طريه جدا في ايدي ومش بتلزق في الايد. دلوقتي انا هعمل الفطيره دي او الكيلو دي دوت فطيره واحده. ركزي معايا كده علشان بس هقول حاجات بخصوص السطح اللي انت هتفردي عليه. لو انت عندك سطح واسع تفردي عليه صينيه، ترابيزه، طبليه، اي حاجه. تمام، وعايزه تعملي فطيره واحده زي ما انا هعمل، يبقى هتقسميها ل3 كرات زي كده، وتفردي كل كوره لوحدها وتحطي كل كوره من جوه اختها. خلاص. طب لو عايزه تعملي الكيلو دي فطيرتين يبقى تقسميهم ل4 كرات، كل كورتين يبقوا فطيره. طيب لو عايزه تعملي كيلو الدقيق 3 فطاير، يبقى انت قسميهم ل3 كرات زي كده، وكل كوره اعمليها فطيره. خلاص كده متفقين. طيب لو السطح اللي عندي صغير، يعني عندي رخامه ما عنديش سطح كبير افرد عليه، وعايزه اعمل فطيره واحده، يبقى تقسمي كيلو الدقيق دوت ل7 أو 8 كرات وتدخليهم جوه بعض. طب لو عايزه اعملهم فطيرتين يبقى تعمليهم 8 كرات، كل فطيره 4 كرات. طب لو انا عايزه اعملهم 3 فطاير يبقى تقسمي العجينه دي ل9 كرات، كل فطيره تبقى 3 كرات. ولكن انا عشان عندي سطح كبير يعني او مش عندي سطح كبير، انا هوريكي تعملي ايه لو الرخامه بتاعتك صغيره. تمام، وعايزه تفردي بشكل كبير زي ما انا هعمل. يعني هعمل يعني تظبيطه كده معينه هتشوفيها معايا في الفيديو، تخليكي حتى لو ما عندكيش سطح او الرخامه بتاعتك صغيره تفردي زي ما انا هفرد كده بالظبط. دهنت الكرات بزيت واحطها في بوله او على صينيه مدهونه علشان وشها ما ينشفش، وهسيبها ترتاح حوالي ربع ساعه. كل ما سبتيها ترتاح اكتر كل ما تفرد معاكي اكتر، وكل ما تتقطعش معاكي وانت بتفرديها وتديكي الشكل اللي انت شفتيه معايا في اول الفيديو. دلوقتي انا هسيبها ترتاح، انا سبتها حرفيا يعني بالظبط سبتها نص ساعه. خلاص، هبتدي بقى دلوقتي اشوف العجينه بتاعتي. بصي مرتاحه ازاي. هاخد يعني بصي انا لما قسمت العجينه ما وزنتش خلاص، فانت هتاخدي اصغر كوره كده بعينك، تبتدي باصغر كوره وتبداي تفردي. بصي بقى انا عملت ايه. انا جبت حله طويله شويه وقلبت عليها صينيه نظيفه جدا، طبعا ظهرها نظيف جدا جدا،
ودهنتها بالزيت وهبتدي افرد على الصينيه. الطريقه دي حرفيا اسهل وبتنجز يا جماعه جدا جدا جدا، ما اقولكوش قد ايه. طيب احنا دلوقتي بنفرد بايه؟ بنفرد بالزيت يا جماعه، مش هنفرد بالخليط اللي احنا هنورق بيه، علشان الخليط ممكن يعني لو احنا بنفرده بالذات لو كان في الشتاء كمان والجو برد ممكن ايه يتجمد معانا كده وما نعرفش نفرد. احسن حاجه تفردي بيها الفطير الزيت. في ناس بتفرد بدقيق، بس لو هتفردي بدقيق هتحتاجي بقى نشابه وقصص وحاجات. احنا مش هنستخدم نشابه خالص خالص، بايدينا زي ما انت شايفه كده. بعد ما بفرد العجينه بسمك معين ببتدي كده اشد الاطراف من كل ناحيه لحد ايه العجينه بتكبر وبتكبر معاكي. يعني حرفيا بتبقى سهله جدا جدا جدا. لو العجينه مرتاحه يعني مش هتشوفي اي مقاومه من العجينه. بعد ما بتفردي كده لمستوى معين بتبتدي تحطي ايدك من تحت كده علشان الجزء اللي في النص ده بيبقى تخين. بصي كده الحركه دي علشان الجزء اللي في النص يبقى رهيف معاكي، ولازم حرفيا تفردي لحد لما الفطيره يعني ايدك تشف من تحت الفطيره، تمام، علشان يديكي التوريقات الحلوه اللي انت شفتيها معايا. انا كده فردت الفطيره الاولانيه ونزلت بيه خليط التوريق. انا النهارده مستخدمه سمنه بلدي ومستخدمه زبده، انت بقى استخدمي اللي يريحك، ولكن طبعا فطير مشلتت يبقى سمنه بلدي. حرفيا الزبده بس بتديله برده طراوه شويه مع السمنه. وبطبق زي ما انت شفتي معايا كده. وانت بتطبقي الحروف بتبقى تخينه شويه، تشديها كمان اثناء ما انت بتطبقي، تشدي الحروف عليكي وتورقيها كويس جدا جدا. بتطبقي اول فطيره خلاص كده وبتركنيها على جنب. بتجيب الصينيه اللي انت هتسوي فيها بتدهنيها كده سمنه، برضو سمنه بلدي، وبعد كده بتنزلي بالفطيره بتاعتك بعد ما بتطبقيها وبتركنيها على جنب وتبتدي تعملي تاني فطيره. دلوقتي في الفطيره دي انا هوريكي بعمل ايه. يعني في حاجه كده ما شفتوهاش معايا في الفطيره الاولانيه. بتكه يا جماعه على الاطراف. بصي كده الاطراف بعمل ايه بايديا علشان لو انت اتكيتي على الاطراف من الاول. بصي يعني بدور الصينيه كده، بدورها وبفرد، ادور وافرد ادور وافرد. لو اتكيتي على الاطراف من الاول مش هتبصي بعدين تلاقي الاطراف تخينه معاكي وتضطري تشيليها بعدين او تقطعيها من الفطيره. خلي بالك دي خطوه ضروريه جدا ومهمه جدا. وادي هنا بورق انا علشان النص. بصي كده الحته اللي في النص بتبقى تخينه، احنا بنشد الاطراف واللي في النص بتبقى تخينه، فبحط ايدي كده من تحت وبرفع الفطيره بالشكل اللي شفتيه معايا، وببتدي كده ادهن السمنه او من خليط التوريق بتاعي سمنه وزبده. وبجيب الفطيره التانية وادخلها في الفطيره الاولانيه بالشكل ده وبطبق عليها. حاجه في منتهى السهوله، يعني حاجه سهله جدا. بصي انا بعمل ايه في الاطراف، وبصي الاطراف عامله ازاي. الاطراف ما فيهاش اي حته سميكه ولا اي حاجه، بالرغم من كده برضو بشد فيها علشان تجيب نفس السماكه بتاعه العجينه، يبقى كله سمك واحد، ميبقاش عندي حاجه مكلكعه جوه الفطيره. بتطبقي كده، وكل ما بتطبقي بتفردي يعني بتضيفي سمنه، لان السمنه دي هي اللي بتورق، او خليط الدهن ده هو اللي بيورق معانا الفطيره. بتطبقي وبتشدي الاطراف على بعضها بنفس الشكل اللي احنا عملناه في الفطيره الاولانيه، وبتركنيها لحد لما تفردي اخر فطيره. بصي بقى الطريقه دي بتنجز ازاي. لكن الكرات الصغيره بصراحه هي بتبقى حل لو انت ما عندكيش مكان تفردي عليه، بس بتبقى مش احسن حاجه بصراحه. يعني لو انت عايزه رايي هي مش احلى حاجه. خلاص الطريقه دي منجزه جدا جدا، ما اقولكوش قد ايه يعني. خلاص فانا هنا فردت الفطيره الثالثه وبدخل برضو شرحه نفس التكنيك ونفس الحكايه. هنا بقى بصي اتقطعت مني مفيش اي مشكله، شيلي الحته اللي اتقطعت. لو الاطراف كمان تخينه منك شويه شيليها مفيش اي مشكله وطبقي عادي جدا. وطبعا الصينيه اللي احنا بنستخدمها في التسويه بتبقى مناسبه لحجم الفطيره. يعني الفطيره دي كيلو هتستخدمي لها صينيه كبيره. الصينيه اللي استخدمتها حوالي 36 كان مقاسها. لو انت حابه الفطيره بتاعتك تبقى رفيعه او سمكها رفيع كبري الصينيه شويه خليها 40، تمام. لكن انت لو هتعملي الكيلو فطيرتين بتبقى الصينيه 30 او 28 مناسبه جدا جدا للفطيرتين، للفطيره النص كيلو. خلاص بصي كده انا بحط الفطيره في الصينيه وعملت الحركه دي، لفتها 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 زي ما انت شفتي كده عشان اخليها مدوره، تمام. هدهن كده الوش سمنه
وهسيبها كده ترتاح على جنب. مش هفردها كده تملى الصينيه من الاول، لا، هغطيها واسيبها ترتاح حوالي نص ساعه علشان تبقى سهله معايا في الفرد. بعد مرور نص ساعه هتيجي تفردي بقى الفطيره. تمام. بصي شكلها الاول هي طبعا ارتاحت جدا جدا. طيب بصي الجزء اللي من فوق ده بيبقى ضعيف جدا، يعني لو فردت بايدي. انا متعوده يا جماعه زي ما انتم متعودين معايا في فيديوهات الفطير، انا مش بفرد بايدي مباشره على الفطيره، انا بحط كيس بلاستيك وبفرد من فوق الكيس البلاستيك علشان ما بهدلش وش الفطيره معايا. بفرد من جوه لبره، بتاخدي من جوه لبره علشان من جوه بيبقى سميك، الجزء البطن اللي من جوه دي بتبقى تخينه، فانت بتاخدي من جوه بتفردي لبره، وادي الفطيره بتتفرد معايا بمنتهى السهوله زي ما انتم شايفين كده. سهله جدا لانها ارتاحت. لو فردتيها من الاول مش هتفرد معاكي، لازم ترتاح في الخطوه دي، لازم ترتاح يا جماعه. تمام. طبعا بكون مسخنه الفرن بتاعتي على اعلى حراره. انا النهارده يعني هسوي في فرن كهرباء. خلاص هكتب لك في صندوق الوصف ازاي تسوي في فرن البوتاجاز. انا الفرن الكهرباء بتاعتي مشغلاها على اعلى درجه. انا عندي فرن كهرباء عليها بلاطه، خلاص مشغلاها على اعلى درجه. تمام. وبحط الفطيره مباشره على البلاطه. طبعا انا دهنت الوش الفطيره سمنه من الاول، فمش حد مش هدهن الوش اي حاجه تاني. وانا مش بحب القشطه بصراحه، بحس ان هي بتتحرق. خلاص دخلتها حرفيا اخدت معايا حوالي 15 دقيقه بالظبط، مش اكتر من كده. الفطير يا جماعه بيحب نار سخنه، الفطيره لو دخلت على نار بارده بتتمص وبتنشف. خلاص دهنت الوش كده شويه سمنه وسبتها كده تهدى من حراره الفرن، وهقصها واوريكم التوريقات من جوه. فطير يعني ملوكي، حاجه في منتهى الجمال. يعني لما هتعملي الفطير ده انت هتنبهري بنفسك اصلا. بصي كده التوريقات من جوه عامله ازاي. الفطير يتحدث عن نفسه يا جماعه، يتحدث عن نفسه. اتمنى تطبقي الوصفه وتكتبي لي رايك في الكومنتات، وامشي على كل الخطوات هيطلع معاكي احلى فطير، احلى فطير من ايديكي. ربنا يا رب يحسن ما بين ايديكم جميعا. حاجه فاخره، فاخره، فطير من الاخر. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، اشوفكم في فيديو جديد قريب، وباي باي.